السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد درس جديد. اليوم غادي نشوفوا لي زونتونيم. شنو هما لي زونتونيم؟ لي زونتونيم هما ببساطة بسهولة هما الكلمات المتضادة، يعني كل كلمة والضد ديالها. إذا كيبان السمية صعيبة ولكن المعنى ديالها ساهل. لي زونتونيم يعني لي مو كونترير. داكوغ، لو كونترير هو الضد. Très bien. Alors, نعطيو une petite définition. Les antonymes, c'est quoi un antonyme? L'antonyme est un mot dont le sens. إذا هو واحد الكلمة. l'antonyme هو كلمة اللي المعنى ديالو dans le sens est opposé à celui d'un autre. يعني المعنى ديالو متضاد مع معنى ديال كلمة أخرى. داكوغ؟ يعني جوج الكلمات ببساطة، جوج الكلمات متضادين، كلمة والضد ديالها. un exemple مثال grand petit. grand يعني كبير، petit صغير، كبير صغير، grand petit. D'accord? Donc ce sont des antonymes. Grand et petit, ce sont des antonymes. D'accord? Alors كيفاش نلقاو لونتونيم ديال الكلمه ملي كيكون عندنا واحد الكلمه وبغينا نلقاو الضد ديالها؟ عندنا جوج طرق. Alors un antonyme peut se former de différentes manières. غادي نركز هنا على جوج طرق. صافي غادي يمكننا نلقاو لونتونيم ديال كلمه اخرى، يعني لو كونترير ديال شي كلمه اخرى بجوج ديال الطرق. الطريقه الاولى شنو هي؟ on ajoute un préfixe. يعني كنزيدو واحد لو بريفيكس. شنو هو لو بريفيكس؟ هما واحد الحروف اللي كنزيدوهم في اول الكلمه وكيعطينا كلمه جديده. داكوغ؟ اذا هنا غالبا كنزيدو هاد لي في بعض الحالات كنزيدو هاد لي بريفيكس باش كنلقاو الكلمه الضد ديال الاخرى. داكوغ؟ دونك دي بريفيكس كوم ان ان im ir il و دي. كاينين بزاف، حنا نركزو فقط على هادو. alors exemple امثله possible impossible. possible يعني ممكن، impossible مستحيل. d'accord possible impossible. إذا زدنا في الأول ان بريفيكس زدنا ان ام. هنا دائما ملي كتكون عندنا الكلمة كتبدا ب بي كنديرو اي ام، ما نديروش اي ان. لوجيك illogique. لوجيك منطقي، illogique غير منطقي. responsable irresponsable. d'accord responsable يعني مسؤول، يعني عنده روح المسؤولية. irresponsable غير مسؤول. branché débranché. branché يعني كما كنقولوا حنايا راه تنقولوها حتى بالدارجه ديالنا برانشي مثلا شارجور في مع الضو. برانشي ديبرانشي كنحيدوه. efficace inefficace. d'accord efficace inefficace. donc هادو quelques exemples بعض الكلمات اللي كنزيدو لهم ان بريفيكس. كنزيدو ان بريفيكس في الاول باش كنحصلوا على لو كونترير. داكوغ؟ الحاله الثانيه. alors comment on trouve les contraires, le contraire d'un autre mot? aussi avec des mots de vocabulaire qui représentent des idées qui s'opposent. يعني كنلقاو كلمات اخرين
باش نلقاو كلمة ضد ديال واحد الكلمة كنلقى كلمة أخرى، ماشي يعني غير هاديك الكلمة كما في الحالة الأولى غير داك الكلمة ونزيد لها ان بريفيكس، لا إذا كنلقى كلمة أخرى وعندها المعنى بطبيعة الحال متضاد معاها. دي زيكزامبل هنا كاين كتير أمثلة كتيرة بزاف ما يمكنناش نذكروا كل شيء. بعض الأمثلة chaud froid chaud سخون froid برد rapide lent rapide يعني سريع lent بطيء blanc noir blanc أبيض noir أسود gros mince gros يعني غليظ mince رقيق sortir entrer sortir خرج entrer دخل fermer يعني أقفل سد ouvrir فتح bien mal bien مزيان mal يعني ما مزيانش شي حاجه ما مزياناش خايبه. فوالا اذا الملاحظه هنا اللي كنلاحظوا بالنسبه لهاد لي زونتونيم باش قبل ما ننسى نقولها لكم لي دائما ملي تيكون عندنا ان ادجيكتيف داكوغ مثلا كان عندنا ان ادجيكتيف وبغينا نلقاو ان اونتونيم ديالو فكونوا اكيدين ان لونتونيم ديالو يعني لو كونترير ديالو غيكون حتى هو ان ادجيكتيف. ما يمكنش نجيب ان ادجيكتيف ونعطي ان كونترير ديالو بان فيرب، هادي راه ما يمكنش ما كايناش. دونك تيكونوا عندهم لا ميم كلاس غراماتيكال، يعني الا كان ادجيكتيف حتى لو كونترير ادجيكتيف كما كتشوفوا هنا شو فخوا adjectif adjectif هنا عندنا sortir entrer هادو دي verbe d'accord sortir c'est un verbe son antonyme son contraire entrer aussi un verbe bien mal des adverbes بجوج بيهم d'accord إذا دائما les antonymes كتكون عندهم la même classe grammaticale داكوغ يكون الكلمه مع لو كونترير ديالها مع الضد ديالها غيكونوا بجوج دي زادجيكتيف ولا بجوج دي فيرب ولا بجوج دي زادفيرب ايتترا. واضح؟ اذا هذا هو الدرس ديالنا اليوم بسيط ساهل لي زونتونيم. اذا باش مره اخرى ملي تسمعوا لي زونتونيم ما تخلعوش الكلمه كتجي غريبه ولكن المعنى بسيط. اونتونيم هو لو كونترير ضد كلمه والضد ديالها. فوالا اذا كنتمنى يكون عجبكم الشرح بسيط ديال هذا الدرس هذا. ما تنساوش تابوناو معايا وصيفطوا ليا دي كومونتير باش نعرف واش كتستافدوا معايا ولا لا. والى اللقاء مع درس جديد ان شاء الله استفادة جديدة. مع السلامة.